السلام عليكم، كي راكم؟ نتمنى تكونوا كامل غاية وبصحه وبالف عافية ان شاء الله يا ربي. اليوم كيما راكم تشوفوا جبت لكم هذه التحلية، يعني اسهل منها ما كانش، تسمى لازم تجربوها هكا باش تعرفوا واش راني نحكي. هنا هذه التحلية راح نديروها يعني بزوج طبقات كيما راكم تشوفوا، يعني الطبقة الاولى راح تكون تاع ال flan والطبقة الثانية راح تكون عبارة عن شوكولا. هنايا في كسرونه كنت حطيت زوج كيسان ونص تاع الحليب، يعني بارد عادي، وحطيت معاها تاني زوج مغارف تاع المايزينا كيما هكا. ومن بعد ضفت معاها هنايا زوج مغارف تاع السكر. انا هنا كنت درت لها زوج، يعني جاتني شوية حلوة، نتوما ديروا غير مغرف تكفي. هنا كنت ضفت معاها تاني كيس تاع flan تاع 50 غرام، وضفت عليها تاني علبة تاع ياغورت تاع شوكولا كيما هكا. يعني تقدروا ديروا هذا، تقدروا ديروا ثاني هذاك تاع 1005 هذاك، يعني اي نوع تاع شوكولا. ونحركوهم هنا قبل ما نديروهم فوق النار، ومن بعد كي نحطوها فوق الغاز نقصوا لها ونحركوا، يعني ما نحبسوش عليها التحراك حتى نتحصلوا على هذا الشكل هذا تاع ال flan تاعنا. خلوه هنا يبرد شوية كيما هكا. انا خليته هنا يرتاح لي واحد تقريبا واحد 5 دقائق ولا باش برد معايا هكا، باش كي نحطوه في هاد les verrines ما يتكسروش معانا. نحركها مليح ومن بعد نبدو نحطو فيهم هنايا. يعني عمرت كامل les verrines تاوعي، بصح ما نعمروهمش يعني حتى الاخير، نخلو قسم نديرو هذيك الطبقة الثانية كيما هكا. نعمر كامل الكيسات تاوعي. يعني هنايا هذه التحلية سهلة ما فيهاش مقادير بزاف، وتقدري تاني هنا تبدعي فيها، تقدري تاني ديري فيها الكاطو كيما هكا، تفتيه فيها لداخل وتحطيه معاها. يعني انتي واش تحبي ديري. هنايا نديرو الطبقة الثانية. انا كنت حطيت ربع كاس تاع حليب وضفت معاه حوالي 100 غرام تاع شوكولا، وزدت معاها مغرف صغيرة تاع زبدة، ونديروها فوق الغاز ونحركو حتى نتحصلوا على هذا الشكل. يعني الا شفتوها جات معكم خفيفة زيدوا لها تاني شوية تاع الشوكولا. هنا نفرغوا هذيك، يعني هنا كنت خليتها بردت الطبقة الاولى باش حطيت عليها الطبقة الثانية. نعمرو كامل هذوك les verrines. هنا الشوكولا تاعنا كيما كنتم تشوفوا راهي تمشى وحدها، و même كي تبرد في الفريجيدير راح كي تجبدوها راح يعني ما تلقوش طبقه خشينه ولا تاع شوكولا ولا، يعني راح تجي طرية ما شاء الله. كيما هكا نعمرو كامل هذوك les verrines تاوعي. وهنا كنت زينتهم كيما هكا بالكوكاو effilé و faux pistache كيما هكا. يعني هذا هو الشكل. يعني التزيين هنا اختياري، تقدري تاني ديري حبيبات تاع الشوكولا، تقدري ديري حبات تاع شوكولا تاني، يعني هنا التزيين اختياري. كما كنتم تشوفوا كيف خرجوا معنا هذوك الطبقات باينين، جات ما شاء الله كيما هكا خياتي. يعني حنا نعت لكم كيفاه جات، يعني كي نبدو ناكلو فيها يعني ترفد معاك بكل سهولة. وهذيك الشوكولا تاني يعني تجي دايبه، ما تجيش يابسة ولا كيما هكا. كيما راكم تشوفوا خياتي، ما تنساوش ديروا لي j'aime، ديروا لي abonner للقناة هكا باش يوصلكم كاع جديد تاعي ان شاء الله. يعني مازالوا وصفات جايين باذن الله تاع رمضان وكامل، يعني هكا باش تحفزوني وتخلوني نزيد ندير لكم وصفات يكونوا سهلين واقتصاديين طبعا كيما هكا. يعني نشكر كل اي وحده دخلت معايا للصفحه تاعي جديدة، نقول لك مرحبا بك وشكرا.